أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. پہلے آپ خاموشی اختیار کریں. سب لوگ خاموشی اختیار کریں بھائی، سب لوگ خاموش رہو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا. یہ سوال 7ویں پارے کے 12ویں رکوع اور سورہ انعام کے 6ٹھے رکوع سے کیا گیا ہے. اس رکوع میں 5 آیتیں ہیں. سورہ انعام مکی ہے، اس میں 165 آیتیں اور 20 رکوع ہیں. اور یہ سوال 7ویں پارے کے صفحہ نمبر 13 سے کیا گیا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. یہ سوال 70ویں پارے کے پہلے رکوع اور سورہ انبیاء کے پہلے رکوع سے کیا گیا ہے. سورہ انبیاء مکی ہے، اس میں 112 آیتیں اور 7 رکوع ہیں. اور یہ سوال 7ویں پارے کے پہلے صفحے سے کیا گیا ہے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا. بسم الله الرحمن الرحيم. فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكهم فلا عرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالهم ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم الصابرين ونبلو أخباركم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم. بس ما شاء الله.